فهاد المجتمع اللي كنعيشو فيه كاينه واحد الفئه اللي مختلفه بزاف على الاغلبيه. مختلفين بزاف د الحوايج، عقليتهم، الاسلوب اللي كيعيشوا به حياتهم، اي حاجه. هاد الاختلاف كيشمل بزاف د الصفات اللي من بينهم الصفه اللي غندوي عليها دابا: الاختفاء. بدون سابق انذار رجل السيجما كيختفي بلا ما يعرفو حتى شي واحد فين مشى. كيختفي رجل السيجما من اجل انه يعطي وقت لراسو ويفكر في اي حاجه. هاد الفترات اللي كينسحب فيهم السيجما انسحاب مؤقت من الحياة، كيراجع فيهم راسو، كيغوص في اعماق الماضي، كيقوم باعادة كاع السيناريوهات اللي طراو، كيحلل ابسط التفاصيل، كيستافد من الاخطاء ديالو، كيرتب البطاقات ديالو، كيرسم خطط، وكيرجع قوي بزاف من كيفاش كان من قبل. فهاد الفيديو ان شاء الله ما غندوش على شنو كيدير السيجما ملي كيختفي، بل غندوي على الاسباب اللي كيدفعوه لانه يتخذ قرار بحال هذا، المواقف اللي من بعد ما يطيح فيهم كيقرر يختفي، يبعد من كل شيء ويعطي وقت لراسو. اول سبب: تحطيم الحدود وعدم احترام الخصوصيه. كما كنعرفو كاملين، رجل السيجما كيحرص دائما على انه يرسم حدود قويه بينه وبين عامه الناس. كيدير هذا الشيء من اجل انه يحافظ على الخصوصيه ديالو. رجل السيجما كيركز دائما على انه يبقى بريفي، حتى واحد ما يعرفو شنو كيدير. الحياه بطعم السريه، ماشي اي واحد كيعرف ليها، ماشي اي واحد قادر يستوعب الاهميه الكبيره اللي عند هذا البلان. من بعد ما تنسج حياتك بخيوط من السريه، غتكون بنيتي جدار قوي اللي هو بمثابة حصن تحمي بها راسك من اي عدو، من اي واحد داير قدام عينيه باغي يعرقلك ويحبسك من انك توصل للاهداف ديالك. السرية بالنسبة لرجل السيجما بمثابة درع وسلاح في نفس الوقت. حتى شي واحد ما كيقدر يعرف شنو كاين في عقل السيجما. الخصوصيات ديالو ما كيعاودو من شي واحد. في واحد المجتمع اللي فيه الاغلبيه ديال الناس متطفلين، الاغلبيه ما كيحترموش راسهم، ما كيحترموش الحدود بينهم وبين الناس الاخرين، متسلطين، كيبغيو يفرضوا راسهم عليك، كيبغيو يعرفوا الخصوصيات ديالك بزاف. في بحال هاد المواقف رجل السيجما ما كيتساهلش وما كيتسامحش. فاش كندوي على الخصوصيات بالنسبه لرجل السيجما، فراه شي حاجه اللي مقدسه، ما كيسمح لحتى شي واحد انه يمد عليها يدو، وفي حاله الجراء غيندمو. ناخدو كمثال السيجما تعرض لشي قوة كبر بزاف من القوة ديالو، شي قوة اللي حساتو بان الخصوصية ديالو في تهديد كبير. فهاد اللحظة حتى شي واحد ما غيعرفو منين داز، غيغبر بلا ما يخلي حتى شي اثار موراه. السيجما ما عمرو كيدخل في شي حرب اللي عارف راسو خاسر فيها، وهاد البلان ديال الاختفاء كيعاونو بشكل كبير في انه يرتب البطاقات ديالو ويرجع قوي بزاف من كيفاش كان من قبل. تاني سبب: عدم الاحترام. في غالب الأحيان السبب اللي كيدفع السيجما لأنه ياخد القرار ديال الاختفاء يبعد من المحيط اللي هو فيه هو عدم التقدير وعدم الاحترام. بالنسبة لعامة الناس باين عقليتهم كيفاش دايرة، وبالتالي حتى التصرفات ديالهم باينين كيفاش غيكونوا. السيجما كيعتبر الاحترام في العلاقات واحد الحاجة اللي مهمة بزاف. في حالة كان في شي محيط اللي فيه ناس ما كيحترموش وما كاينش شي حاجة ضرورية بزاف اللي غتطلب منه انه يبقى تما، او بمعنى ادق يفرض الاحترام ديالو، فراه كيختفي. السيجما قادر يفرض الاحترام ديالو على اي واحد، ولكن ما مستعدش يضيع وقته وطاقته على بلان تافه. في الاغلبيه د المواقف رجل السيجما كيحس بان حتى شي واحد ما كيفهمو، ما كيلقاش مع من يتفاعل، ياخذ معلومات جداد، يقدم معلومات، يدخل في محادثات عميقه بخصوص موضوع مهتم به. بحال هادشي ما غتلقاش في اي بلاصه، وخاصه الا كانوا دايرين بيك ناس طريقه التفكير ديالهم مصديه. انت كتفكر خارج الصندوق، هما كيفكروا داخل الصندوق، وبالتالي ما عمرهم يقدروا يستوعبوا هضرتك. في بحال هاد المواقف السيجما ما كيفكرش بزاف، ما كيحاولش يغيرهم ويبقى كيضيع معاهم وقته وطاقته، كيختفي بدون سابق انذار. ثالث سبب: استثمار خارج على الحدود. هاد البلان ممكن يكون ماديا كما ممكن يكون معنويا، غير هو معنويا كتر بزاف. رجل السيجما منين كيحس براسو انفيست اكثر في شي شخص معين كيدير بوز وكيرجع للور. 24 على 24 ساعة السيجما كيراجع القرارات ديالو. السيجما مستوعب قداش ان الحقائق واحد الحاجة اللي نسبية. كل ما تقدم الوعي ديالنا، كل ما تقدم العلم ديالنا، كل ما كنوعاو بلي الاغلبية ديال داكشي اللي كنا كنديروه من قبل وكان امنوا به على انه حقيقة طلع غير تخربيق. كاين بزاف د الاسباب واحد اخرين كيدعموا السيجما في انه يتخذ القرار ديال انه يبعد من الشخص اللي انفيست فيه المشاعر ديالو. الاغلبيه ديال هاد الاسباب عباره على دي تيست كيختبر بهم السيجما الشخص الاخر. كما كنعرفو كاملين الثقه د السيجما غاليه بزاف. فاش كيتيق في مره الثقه ديالو قويه، ماشي اي واحد غيكون قادر يحطمها بالاوهام والكذب. وحيت الثقه د السيجما دايره بحال هكا ما كيجيش وكيعطيها لشي واحد،
بل حتى كيدوزو من بزاف ديال الاختبارات اللي كيتاكد من خلالهم من المعدن ديالو. هكا السيجما كيقدر يفرق بين الناس اللي يستاهلوا الوجود ديالو معاهم وبين الناس اللي غير كيستغلوا عاطفيا. فبحال هاد البلانات السيجما كيرفع بزاف من الجديه ديالو، ما كيحملش التدار به وخاصه عاطفيا. السلام الداخلي بالنسبه لرجل السيجما ما معاش اللعب، كينتقم بأبشع الطرق. رابع سبب، الاستغلال. سواء ماديا او معنويا السيجما كيحرص دائما على انه يحمي راسو، واي محاولة استغلال تعرض ليها ولو كانت صغيرة بزاف كتكون سبب كافي لانه يغبر. الاختفاء بالنسبة للسيجما ماشي شي حاجة اللي معقدة، كيمشي لبزاف د البلايص اللي ما كيعرفو حتى شي واحد بلي كيمشي ليهم. فاش كتكون محافظ على الخصوصيات ديالك بزاف د البلانات معقدين غيوليو ساهلين. كما قلنا من قبل السيجما كيحرص على انه يحمي راسو من كاع انواع الاستغلال. مثلا كيقرا هو وشي واحد كيتعاونوا وكيفيدوا بعضياتهم. لاحظ السيجما ان الشخص الاخر كيبغي يستغلو، كياخد معلومات كتر ما كيعطي. فهاد اللحظه السيجما ما يفكرش بزاف، فالبلاصه غيختفي وغيبعد من داك الشخص. رجل السيجما ماشي اناني، هو الصراحه اناني، ولكن ماشي ما كيبغيش يفيد الشخص الاخر. بالعكس رجل السيجما من اكثر الناس اللي كيبغيو الخير للناس الاخرين، ولكن ما كيتقبلش انه يتم الاستغلال ديالو ولو غير شويه. كون جا عندو داك الشخص وقال له انا ما فهمش هاد الشيء وبغيتك تشرحه ليا، وكان السيجما مسالي في ديك الوقيته فراه غيشرح ليه. والا كان عنده ما يدار فراه حاجه عاديه يسبق المصالح ديالو هما الاولين. ولكن باش الشخص الاخر يبغي يوهموا على ان بيناتهم مصالح متبادله وفي الاخر يبقى غير هو اللي كيستافد، السيجما ما كتدارش به. الاختفاء بالنسبه لرجل السيجما في بحال هاد المواقف واحد الحاجه اللي جاري بها العمل، بحال كيشرب الماء. الا كنتي قريب من شي رجل سيجما غيصير الانتباه ديالك ان كل شويه كيبدل النمره او لا عنده بزاف ديال النماري بلا ما تستغرب وتبقى تسولو علاش. هاد البلان اسلوب حياه بالنسبه ليه. خامس سبب علاش السيجما كيختفي بدون سابق انذار هو الملل. الريسك في حياه رجل السيجما بحال شي دروغ، مع الوقت ما كيبقاش يوفر ليه نفس المتعه اللي كان كيوفر في الاول. داكشي علاش كيحتاج يروح راسو في ريسك كبر. فاش كنقولوا ريسك كبر كنقولوا بيزنس من ليفل اخر، بيزنس كتار، سكيل صعاب وبحال هكا. وباش يدوز من ليفل اخر ما غيجيش ويتلاح، كياخد واحد البريك كيغبر فيها لمده طويله، كيراجع فيها حياته كامله. غالبا كيمشي لشي بلاصه اللي ما فيهاش كاع الناس، شي غابه بعيده على البشر وبحال هكا. هادشي علاش كتلقى السيجما عز عليه التريب. بحال هاد القرارات ما كيكونش السيجما كيوجد لهم من شحال هادي، يقدر يكون متكي بلاصتو ما يجيش الناس كينوض يسافر وبحال هكا. السيجما مستقل براسو ماديا، يعني ما كاينش شي واحد فوق منه اللي غيحبسو من انه يدير داكشي اللي بغا، هو البوس ديال راسو. حتى لنا غيكون تسال الفيديو ديالنا، كنتمنى تكونوا استفدتوا. كنبغيكم كاملين وتهلاو ليا فراسكم.